قتلاتك الكحاله انت ولا وليداتك. ايوا اليوم الحبيبه ديالي غادي نعطيك الحل. بغيت منك القليب لهذا الفيديو هذا باش يوصل عند الناس، واللي عنده شي حاجه كيديرها او شي حيله يشاركها معنا او شي طريقه يشاركها معنا في التعاليق باش كلشي يستافد. كيف ما كتشوفي هذه ما كتخطانيش في البرد. كناخذ اللفت البنات البلدي هذا القصور، كنحفرو من الداخل وكنوضع فيه 3 المعالق صغارين ديال السكر الثقيل او سكر كلاصي، وكنوضع العسل الحر ضروري يكون حر. كنخليه ساعتين حتى كيطلق ليا هذا اللب هذا اللي هو سيرو طبيعي الكحه اللي فرمشت عين. كنديرها لوليداتي اللهم لك الحمد ما كتبقاش فيهم. ونتمنى هذا الفيديو هذا تبارطاجيوه على اوسع نطاق. بسلام عليكم.